دوشت. دابا هادشي هو اللي خايب اختي في ستوري، تنبقى سر. دابا mon but d'amour مبلي بيا، تيمشي les faux comptes. شاف واحد الفيديو كنت كنشطح وانا نشد هذيك سميتو، بقيت تنضربها، بقيت يخرب الضحك. تيبقى يدير، وباش كنت كندير les lives، تيمشي هو الخدمه، تنسالي انا sport وتنبقى ناكل وتندير live. تيبقى يتفرج فيا حيت انا عارفه ما عنده ما يدار. تيبقى يتفرج فيا، ودابا راه شي تقطع، تيقول لك واه رجعي، وين مشات ترجعي وداك الشيء. مشيت، لا مشيت قطعت شعري. عرفتي شعري اللي درتها معاه ما تجيبش اختي نتيجه. قارني، هو يقول لي mon but d'amour ورجعي رجعي رجعي وداك الشيء. البارح هو يعطيني تليفونه، هو يقول لي خذي اللي عجبك، وانا ندخل وبديت. عرفتي خديت 14 كسوه، عرفتي ويلي، وانا نعطيه داكشي باش نرجع. ودابا وعيتي الفورماتيسيون، انا نمشي نتوما نسولو. هو غيبدا ال sport. Bébé, qu'est-ce que tu m'as acheté hier? Les robes. Merci. عرفتي انا راه عارفني باش غيشري ليا les robes. يا اختي واش انا طماعه ولا كيفاش؟ انا راه ماشي طماعه وحق الله، ولكن انا عرفتو مسكين تيبغي يبقى يتفرج فيا. غير شرا ليا الكساوي صافي، هما يولوا فيا 80. عرفتي درت ليه ال X small، واخا ما يجوج قدي، حيت باش نسقل الفورما وداك الشيء، صافي غادي يجيو قدي. و عرفتي كساوي 14 درت طن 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 طن. عرفتي هو يتخلع ويدير بحال هكا. اول مرة غيقول لك، عطاني تليفون وقال لك هاكي اي حاجة بغيتيها. كنت غنكنش عليها، ولكن السكن ما عندي ما ندير بهم اصلا. انا السكن غنبيعهم، عندي ما ندير، ما تنهزهمش، غنخلي هذوك وتنهز عندي. كنت السكن les robes اختي، داك الشيء ونتبندر ونتبومب ونتسيكسا. واليوم باش sport مشيت قبيلة pharmacien باش رجع لي الكونطات. Oui هادشي هو، هادشي كي ولا فرح ودارها ويقول لي، تيقول لي، قلت لي راه ما غاديش نرجع انايا الانستغرام. قال لك وديري هذيك اليوتيوب. عرفتي هو تيبقى يتفرج فيا، هذاك الشيء القديم تيبقى يتفرج فيا، مرض. دابا شري كساوي، عرفتي صافي. دابا انايا اختي انا يمكن شكل وصافي اختي مالي، وصافي رجعنا اختي، رجعنا اختي 14 كسوه، ها المزوقه، ها البرتقالي، ها الزرق، ها المخططه، شي كاع الالوان وداك الشيء مقزب. كاينين مقزب، وحده اللي شي طويله. وعرفتي شنو قال لي؟ قال لي سيري اي destination، ديري الكره الارضية ها وعلمي شهر. تفقصا. قال لي باش تحيدي اكتئاب وداك الشيء. انا ما في اكتئاب ما والو، والله ما فيا شي اكتئاب. ما عرفتي اختي، يمشي يجيو اختي كسيواتي نقيسهم وداك الشيء. عرفتي كل وحده، عرفتي عطاني تليفونو. اختي انا راه عقلي مدبر، تنقول البلايص، حيت هو باش قال لي سافري اختاريت البلاصة اللي غنمشي ليها و les restaurants اللي غنمشي ليهم. غنمشي les restaurants فرقعين بوحديتي، غنسافر. وعرفتي وشنو هي؟ وغادي نعيش عاشه الملك مقوده برية في الحر. دابا ما كاينه غنخدمو وتماره خدامه في واحد المدينه، غدا نوريكم. مشيت شريت واحد الرويحه، حيت ما تنديرش الريحه. شريت واحد الرويحه بحال المزهر هذيك خفيفه، ما تنديرش، واخا تنشري الريحات ولكن ما تنديرهمش، تيضروني في عقلي. وخديت هذيك الرويحه وخديت واحد جوج واحد اللعيبات ب 25 اورو كسيوات. وليت وكنعرض عليا ديك السيمانة واحد ال restaurant فرقعه deux étoiles، ومشيت ولبست داك الشيء. عرفتي مسكين بقيت فيه. شنو خديت؟ خديت واحد السروال داكشي القروش، عرفتي داكشي مقاود فريو، وخديت معاه واحد ال gilet. وعرض عليا ال restaurant واعره، وانا هي mon but d'amour عزيز علي نكون patronne قرعيديه، talon وكساوي وداك الشيء. وانايا خديت هذوك جداد، حيت انايا دائما خاصني شي حاجة جديده. الا كان عارض عليا هو ال restaurant وداك الشيء عزيز عليا انا نلبس داك الشيء، وما عجبتوش. ولكن راه كلشي تيدير فيا ها الرجال كل شيء، وحق القران الكريم دخلت كلشي دير فيا ها. ولكن هذاك الشيء ديال 25 اورو، ولكن اختي القالب غالب. انا راني مبومبه في قرطاسه مفرقعه، ما كاينش لا حتى ولا ان. وما عجبوش يمكن داكشي اللي شريت. على دابا شري كساوي، حيت دوك الكساوي اللي عندي طلعوا لي اختي في راسي. انا خاصني داكشي اختي ديال التفرقيع، هذاك الشيء هو اللي خاصني انايا. البنات ها هي البارفان اللي خديت ديال Guerlain. Mandarine, basilic. هي fruité, citronné en même temps. ما تيعجبونيش هذوك الروح اللي تيكونوا مجهدين، ما تنديرهمش. داكشي شانيل وداكشي نيري تيجيبوا ليا، surtout شي مرة راه كنديرها حتى مو بيضا، ما تيديرش الروايح وانا ما تنديرش الروايح، غير مرة مرة تيعجبني. خديت هادي اخر مره، ها هي fleur d'oranger حتى هي، ولكن ما عجبتنيش. في الاخر ديالها تتشمي بحال الماسك، بحال داكشي، وما عجبتنيش. المهم هذه غنبقى نرشها اللور غير باش نت inspirer واحد شويه، حيت فيها بحال الريحة ديال المغرب، هذوك الليمون اللي كيكونوا في الشجر، تتمي غادي وتتبقاي غادي تتمشي بحال مراكش، تتمي غادي على رجليك وتتشوفي هذاك الليمون اللي ما كيتكالش هذاك، تتبقاي تشمي واحد الريحة وتتبقاي، فهمتي، كتاثري وداك الشيء، تتمي غادي. دابا المهم لقيتها. الا شفتوني غبرت عرفوني ما بيا والو. دابا مو ما هو اللي ورانا هاد القضيه، قال لك رجعي شري لي 14 كسوه. دابا الا شفتوني غبرت غنديرها بالعاني. الحقيقة انا ما تنديرهاش بالعاني، انا vraiment كعيد ديك النهاريات باش ما لقيت عندي حتى درهم، واحسن حاجة واختي الخدم وداك الشيء ونصور امون. هو évidemment ما تيبغينيش نجلس في هذا البيت وداك الشيء، حقاش عارفني تنبقى نت stressa، الخدمة ديالي فيها stress، stress بزاف وداك الشيء وطقطق وداك الشيء. دابا شفتوني غبرت غتعرفوا بان القضية فإن وغنستف ليه، غنستف ليه شي 14 الصباط، الصبابط والصنادل، يمكن هي غوتشي وهذاك الفيرزاتشي لها علاقة الغوتشي والدولتشي غابانا. السيكان خاصني نلمس الحدث. انا عاجبني واحد جوج سيكان، السيكان ماشي مشكل نمشي نشريهم بفلوسي، ولكن ما خاصنيش ناخذهم ويتمو جايين في كارطونه، مثلا تنستوعبش. خاصني نمشي للطاليان، تما غادية مع الصباح وغاديه طق طق مدوشه وغاديه وداخله، ونشد ال sac وندير ليه ونت posa على داك ال sac مزيان، عاد نخلصو ونجيو نلوحو وما نهزاش غير بعدا داك فهمتي. غنقول ليه الصبابط، دابا الصبابط وال talon باش نت patronna ونولي داكشي، فهمتي. خاصني نبدل العقليه، خاصني نتستونا، فهمتوا، وطقطق وداك الشيء. اش بان لكم plan هذاك دابا؟ المهم الا شفتوني غبرت راه هادشي اللي غادي ندير ان شاء الله. صافي اختي وندير عقلي، ضروري خاصني ندير عقلي، والله ندير عقلي اختي وداك الشيء، ونضعاف وندير عقلي. السكن ماشي مشكل نمشي نشريهم بفلوسي، ولكن ما خاصنيش ناخذهم ويتمو جايين في كارطونه، مثلا تنستوعبش. خاصني نمشي للطاليان.